يا جماعة نحن وقفنا هذاك الفيديو انه صار طويل، هلا يعني رح ننتقل للقسم الثاني. يا جماعة طلع احلى لون اخضر. لا يا جماعة جني. يا جماعة شكلها كثير غريب، ما في زي وردة أصلا، بس أعتقد إيه هون. خذي. طلع يا جماعة، يا جماعة هاد صبار كثير كويس الشعر الشعر بشرة، بس هو على فكرة بشوك يعني يا جماعة. قبل شوي صورنا لكم نوع ثاني، قصدي الأول وهذا النوع الثاني عادي. يا جماعة شو اسم هالوردة؟ شو اسمها؟ ما بعرف. جنونة. رح يمكن بيقولون جنونة. جينا. شوفوا يا جماعة بيتنا أولاني. وهون صرنا قريبين على بيتنا. هالبيت كثير بنحبه، كبرنا فيه. عشان في طول حياتنا. وفي خيام. يا جماعة نحن كثير بنحب هالمنطقة ونتمنى نرجع عليها إن شاء الله يعني. مرة ثانية. صح إنه هي منطقة بسيطة، بس نحن عشنا كل طفولتنا فيها. شوفوا. طب أنا وقفت فيديو. يا جماعة شفتوا هاي المنطقة اللي هنيك؟ جنب الجامع. هاي بيتنا. هاي كان بيتنا يا جماعة من زمان. I love you بيتنا القديم. I love you بيتنا القديم. والله.